السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فاتقوا الله عباد الله في السر والعلن، فهي الزاد والعدة، وهي مبعث القوة والرابط الوثيق على القلوب عند الفتن. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، من تأمل مقاصد الشرع في العبادات والمعاملات والآداب والأخلاق والأوامر والنواهي تبين له مقصد كبير وغاية عظمى، تلكم هي جمع الكلمة ووحدة الصف. وقد أمر الله عز وجل بالجماعة وحذر من الفرقة، فقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكل أمر يفرق الجماعة ويورث العداوة بين المسلمين فقد جاء الشرع بالتحذير منه. وإن أعظم ذلك يا عباد الله الخروج بالسلاح على جماعة المسلمين وإمامهم وسفك الدم الحرام. فالمجتمع المسلم القائم على منهج الله المحكوم فيه بشرع الله يجب أن تصان فيه الدماء والأعراض والأنفس والأموال والنظام العام، وأن توقع على المخلين بأمنه المعتدين على حرماته العقوبات الرادعة التي نص عليها الكتاب والسنة. روى مسلم في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتاكم وأمركم جميعا على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم ويفرق جماعتكم فاقتلوه. فكل من خرج على ولي الأمر أو سعى إلى الإضلال بالأمن والإفساد في الأرض فروع الآمنين وقتل المعصومين فهو معتد أثيم باغ شرير يستحق أن يؤخذ على يده بأشد العقوبات. وأن أرباب الفكر الضار وأصحاب المناهج المنحرفة وأهل الولاءات الخارجية شرهم عظيم وخطرهم جسيم، مفاسد كبيرة وشرور كثيرة، إفساد في الأرض وترويع للآمنين ونقض للعهود وسفك للدماء وتجاوز على إمام المسلمين. ولحكم بالغة ومصالح عظمى شرع الله القصاص والحدود والتعزيرات، فهي من مظاهر رحمة الله بعباده ولطفه بهم، وهي سبب للحفاظ على الضروريات الخمس: الدين، النفس، العقل، والعرض، والمال، والتي متى ما حفظت استقر المجتمع وأمن واطمأن. قال تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. فمن أراد القتل وعلم أنه سيقتل رضع وزجر فلم يقدم على جريمته، وبذلك تحقن الدماء ويعم الأمر، وهكذا سائر الحدود الشرعية. قال تعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. وعند التمكن من البغاة والسعين في الأرض فسادا فلا عفو لهم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، فإن في تطبيق الحدود الشرعية من الخيرات والبركات ما لا يعلمه إلا الله، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وفي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم: حد يعمل به في الأرض خير لأهل الأرض من أن يمتروا 40 صباحا. وإنما تم من تنفيذ الأحكام القضائية حدا وتعزيرا بحق الفئة الضالة ممن ثبت عليهم شرعا الجرائم المنسوبة إليهم من تبنيهم للفكر الإرهابي المتطرف وتشكيل خلايا إرهابية والإخلال بالأمن وإشاعة الفوضى وقتل رجال الأمن غيلة وخيانة الأمانة بالتعاون مع الجهات المعادية وغير ذلك من الجرائم وفق ما ورد في بيان وزارة الداخلية، هو تطبيق لأحكام الشريعة الإسلامية. وقد ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنه ستكون هنات وهنات، فمن أراد أن يفرق أمر هذه الأمة وهي جميع فاضربوه بالسيف كائنا من كان. وليهنأ المسلمون في هذه البلاد مواطنين ومقيمين بدينهم وأمنهم، وليهنأ الدولة حفظها الله برجالها الفضلاء وقضاتها الأمناء وجنودها المخلصين وشعبها الواعي. فالحمد لله على نعمه التي لا تحصى، جمع كلمة على الحق وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، جمعنا على إمام واحد ودين واحد وقبلة واحدة، فنسأله سبحانه أن يزيدنا أمنا واستقرارا ونعمة وفضلا وصلاحا وفلاحا، وأن يرد كيد الحاقدين ومكر الماكرين. كما نسأل سبحانه أن يمد رجال الأمن الساهرين على أمننا وراحتنا بعونه وتوفيقه، وأن يسدد آراءهم وخططهم ويبارك في أعمالهم وجهودهم ويربط على قلوبهم، وأن ينصرهم على كل مفسد ومخرب ومحارب، وأن يرحم من مات منهم ويكتب لهم الشهادة، وأن يقبل رباطهم وصالح أعمالهم، ويغفر لنا ولهم أجمعين، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه على الطاعة ويهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وأعنه وولي عهده على ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بلغنا بمنك وكرمك شهر رمضان، اللهم سلمنا إليه وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.